شوف واحد الخلعة، شوف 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 شوف، تخلعت النهار كامل. الجو كان واعر فن البارح. ولو يا ربي تسمح لي. سمعوا سمعوا، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ربي يا ربي تلطف بينا يا ربي. وهذاك الكغي شتوها، يا ربي تلطف بينا يا ربي. شوف يا ربي تلطف بينا يا ربي. واحد الرعد ما نعاودش لكم، كان الجو زوين اليوم والبارح كان الجو زوين، الناس خارجين بالديباردورات. انا غضب ديال شي وحدين، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شوف شوف هما مسكين ناعس. نشرت الحوايج اليوم، ها انتم شفتوا النشاره ونشفوا كلشي. البارح نشرت الحوايج ونشفوا. شوفوا اليوم كي صباح الدنيا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وليت بحال هكا تنتخلع بزاف. الله يحفظ يا ربي، تحفظنا يا ربي، يا ربي تحفظنا وتلطف بنا يا ربي. صباح الخير. ما درتش معكم الفيديو من الاول لان اخرجت من ديالي، فقت وفطرتو. غادا نمشي نسخر واحد السخره في ديفيردونج، ومن تما غنمشي شو غنمشي للبار عندهم الدار. البارح مانيش نحس والله العظيم، بقيت على شحال هاد نعس. وعيط ليا الصباح مع 9 قلت ليه بغيتي عندي بخاطر صافي. رجعت نعست وداني نعس، فقت على 11 وصافي. دابا جوج هادي قالت ميوت صافي. لا البارح خلع واحد الرعد زعما، انا بلا ما حضرت ليه بحال هاد الرعد كان بحال هذاك البارح. البارح راه مهبط ال rideau والبرق كيضرب، مهبط ال rideau والله العظيم والبرق. وليت البنات قالوا لي ديري دعاء ديال الرعد داكشي، قلت لها انا الخلعة قتلتني قبل ما نقول الدعاء. ما علينا الحمد لله عطانا شي موسى مستورة اختي، نكذبش عليكم. دابا غنمشي لديفادونج، ومن تما لاش ومن اش لبابا عندي ما يدار اليوم الجمعة، جمعة مباركة. واخا انا كنحط لكم الفيديو الثلاث ولا الخميس، المهم اليوم راه حنا الجمعة. ما علينا. بحال واحد السيدة قالت لي تلاقيت معايا في واحد المجمع، وهي تقول لي ماشي مجمع واخيرا ماشي، ما عرفت فين لقيت ديك السيدة، ما بقيت عاقلة. قالت لي والله ما بقيت عاقلة. دابا قالت لي علاش ما تبقايش ديري يوميات من الصباح حتى الليل. قلت واش انا مساليه، وانا ما كنعرفش خاص امتى كنصور لكم داكشي اللي مهم، وكم مرة كنبغي نضحك معاكم، مرة كنبغي نبين لكم شحال من حاجة اشنو خديت. بحال دابا تيمي خديت منها شحال من حاجة، نبدا نحط لكم تيمي لكم ها نتوما اشنو خديت من تيمي. يعني كاينين شي تويشيات زوينين صراحة بيني وبينكم. ها نتوما ال sac تاع تيمي ها هو شفتو، غزال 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 غزال، فيه قوة الجيوب. غادي نسدو نعاود نسدو، تبارك الله كبير، يصلح للسفر يصلح للخروج، بغيتي تمشي للسوق بغيتي زوين زوين. وعندهم حتى تاع الحضور، وعندهم داكشي زوين، الكسيوات داكشي فن. انا عارفه هادشي كاين، ماشي ما عارفاش، ولكن حيت كنت حلفت ما نبقاش نشري من الانترنت على قبل، ماشي ديما كيكون داكشي زوين. وانا نقول نجرب هادي، والله لا كاين شي حوايج، شي حاجة اللي ما تتعجبنيش، اللي ما عجبتنيش، المهم ماشي مشكل. هذيك الحاجة ديال السفر فاس، الحاجة تكون كبيرة في التصويره، وملي كتجيك ماسخه. صافي هنايا راه الغد ليه مشيت للكاكتوس باش نجيب شي حاجة وعجبوني هادو، ولكن انا يكون كان عندي البالكو مغطي ماشي مشكل. كيقول لي نوضي تنعسي، تليفوني كيصوني تيقول لي نوضي تنعسي، لان دابا راه شحال، دابا راه 10 هادي. ما علينا، كنت بغيت هاد الجليسه زوينة عجبتني، ولكن خفت تصدى. كلشي كيقول لي لا راه غتصدى لك ولد عمر، ولا واحد صاحبتي قال لي راه غتصدى لك، لان عندي la terrasse ما مسقف. شكون كان مسقف يجيني واعرة. صافي غادي نقلبها غير بلاستيك صراحة، لان اصلا واخا نبغي نغطيه في الشتا l'humidité في شكل. عجبني الصراحة والله العظيم الا عجبني، ولكن خسارة ما كاينش شتو، واثمنه مناسبة. عرفتي كلشي بداكشي اللي كتشوفو، ثلاثة البلايص بجوج بلايص بجوج ميدات تقريبا شي 700 اورو، يعني كلشي ما كمل حتى 1000 اورو. عجبني والله العظيم، كون كان عندي la terrasse مسقف كون خديتهم. عرفت واحد المنظر فيهم، واحد الجلسة فيهم مريحه والله العظيم. ها السرور اللي مسقفه عندو، اللي عنده ديك اللوجيا او لا عنده بالكو يعني la terrasse مسقفه غياخدهم والله الا على مزيناتهم صراحة. صافي غير بقيت كنهضر معكم هنا، حيت الصوت لان كانت الموسيقى وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي. يعني بداو كيجيبوا هادشي ديال الربيع، يجيبوا الورود ويجيبوا هادشي ديال، راك عارفين دابا بشوية بشوية كيبقاو يجيبوا هادشي. صافي تقديت داكشي اللي خاصني ورجعت فحالاتي. لقيت تيمي مصيفطه ليا داك هادو اللي عقلتو فاش كومونديت في الحمر وجابوا لي داك الحمر العيان صراحة. وليت لقيت هادو هما اللي خديت، واحد ليا واحد العمر ديال ال passeport، والخضر خديتو ال passeport المغربي، راني درت فيه ال passeport المغربي، والاخر درت فيه ال passeport اللوكسمبورغي. وصافي عمر خاصو يعاود ال passeport لان غيسالي ليه في شهر 6 ان شاء الله، خاصو يعاودو ان شاء الله باذن الله. وصافي هادشي اللي كاين، راه خدتو بثمن مناسب، وقيلا 7 اورو للواحد فيهم، 7 اورو صحيح، دير فيه بلاصة الفلوس les cartes. عجبني صراحة، راه كاين في تيمي. وصافي راه كنعطيكم، راه شوفوا كلشي تنخلصو انايا، راه كنعطيكم واحد الفكرة. وصافي اخوتي هادشي اللي كاين. يلا واحد الحاجة اللي بالنسبة اللي كيسولوني على منين هدرت على ال passeport، منين سولوني على بقات ليهم، كاين اللي كيقول بقات لي غير 3 شهور. انا كنفضل ان ال passeport يتعاود هذيك 3 شهور، اي تمشي وتجيبيها، ولكن كيكونوا وقعوا الافات. اللهم الواحد منين يقرب يسالي لك ال passeport سيري la commune وسولي اي واحد عنده اللسان ديالو يسول على حسب الدولة اللي انت فيها، يا الفرنسية يا العربية يا l'anglais يا الالمانيه، وليو تسولوا اي حاجة بغيتوها. تتمشيو l'accueil ديال la commune، surtout في لوكسمبورغ، انا تنهضر معكم حتى في فرنسا طرات لي بحال هكا، كنمشي l'accueil كنسول. علاش ما تسولوش؟ تسولوا l'accueil، سولي اي معلومة la commune البنات. مرونة. المهم غنوريكم داكشي خفان زربان واخا مرونة. هادو كنت خديتهم لي من ديكاتلون. المهم هادو اللي شحال، هادو اللي ما عرفاش الثمن لان كنت خديتهم لي وما لبسهمش في السبيطار، donc دابا غادي نلبسهم لانه طلبوهم ليا، طلبوا لي هادو يكونوا confortables. اصلا دابا مع يقدر يجيه البارد الله اعلم، المهم داك شوية سخون يقدر يلبسو يقدر ما يلبسوش. هذا حتى هويا خديتو ليه. المهم هادو ديال ديكاتلون يديهم ما ربنا يجيه البرد. خديت ليه هاد التيشيرت، هانتوما شوفوا دابا هاد التيشيرت. انايا راه كان ما بغيتش نزعزع التليفون لاني ما مسالياش صراحة، ما مسالياش. خديت ليه هاد التيشيرت في هاد ال motif، شفتوه؟ المهم عمر كيلبس double XL. خديتو ليه شفتوه؟ ها ما حدو باقي فيه ticket 10 اورو ما كاملاش. وخديت ليه في ال gris دغيا خفان زربان. غنوريكم هادشي في كاكتوس، هانتوما راه باش تعرفوا انه راه تيكونوا فيه بعض المرات اثمنه زوينة و ال qualité، يعني قطن كله قطن. شفتوا فيه هاد ال motif زوين زوين عجبوني. خديت ليه هذا، خديتو لينا هذا عجبني على واحد. انا نوريكم حيت دابا انا خصني ضروري هادو طلبوهم ليا للرياضة باش يدير الرياضة. عنده ولكن كلشي في المغرب. خديت ليه هانتوما 20 اورو. عجبني انا هذا اللون، عجبني واعر، حتى الثوب ديالو واعر زوين. وخديت ليه هذا ديال بيما، شفتوه؟ ها بشحال؟ 25. والله واخا هكاك الاخر عجبني حيت بارد. خديت هذا 25 اورو، المهم 24 فاصلة. هو دار بلاتي، خديت ليه هاد البيجامه باردة النوم، شفتوها ها هي محال واش تشكتو و double XL، ولكن غتجي صافي غتجي. انا اي حاجة بلاتي نشوف واحد الضريبة، لا خيط لا زوينة باردة والله لا باردة. التريكو ديالها باقي ما خرجوش ديال نصكم، لان خصني ضروري، قالوا لي ضروري البيجامه وديال نصكم كلهم في المغرب. المهم خديت لي هذه بالكم بشحال؟ قال شي 20 حتى هي. شوف ما عرفت فين هو الثمن، الثمن قال في السروال، لا الثمن في الكرتون، قال في الكرتون. ها هو الثمن، شفتو 25 اورو. ها كيفاش كتجي، شفتوه. الا زعزعت لكم التليفون ما تدوش عليه، حيت باقي غندير بغا ليا البيتزا اليوم السبت. انا خديت هذا ليا انايا ال jogging، خديتو شوف 35، غنتقام عليه غالي عليه هو. المهم انا خديت غير هذا السروال 35 اللي هي 7000 ريال. وخديت هاد التيشيرت ديال بيما طويل، عجبني طويل، خديته ب20 اورو. صافي هادشي اللي كاين. سخفت، خديت لي الخبز، خديت العصير، خديت هذا. ديال البلانشا. ها هو داك النهار مشيت خديت S، شنو خديت؟ L، فعاود ناخد S M، خديت L وجاني كبير، عطيتو غير لولدو. دابا انا خديت هذا، خديتو بشي 22 هكاك اورو. صافي حطيت 190 تميت جاية. راه بالحق خديت الخبز، خديت العصير، خديت واحد الكاسكروط وصافي تميت جاية.